في صباح يوم الأحد 28 يونيو سنة 1914 وصل للعاصمة البوسنية سراييفو قطر كان على متنه وريث عرش الإمبراطورية النمساوية المجرية الأرشيدوك فرانز فرديناند وزوجته صوفي. وقتها البوسنة كانت تحت الاحتلال النمساوي المجري. أول ما نزلوا ركبوا في عربية من عربيات موكبهم المكون من 6 عربيات. بدأ الموكب يتحرك والحشود الغفيرة على جانب الطريق بتحييهم. في اللحظات دي شاب بوسني صربي اسمه جافريلو برنسيب ومعاه 5 تانيين كانوا متمركزين على طول الطريق اللي المفروض يمشي فيه الأرشيدوك علشان يغتالوه. وبعد محاولة اغتيال فاشلة من واحد فيهم وحدوث فوضى ضخمة، جافريلو حس باليأس وإنه الفرصة ضاعت منه، فقرر يروح مطعم قريب يشتري حاجة ياكلها. فجأة وهو قدام المطعم لقى عربية الأرشيدوك قدامه. السواق الحزين كان بيحاول يدخل من شوارع جانبية علشان يهرب. قام جافريلو طلع مسدسه وفتح النار على الزوجين الشابين وقتلهم. قصة الاغتيال ده المثيرة في نصها الأول والكوميدية بشكل ما في نهايتها كانت هي شرارة اشتعال أوروبا زي ما معظمكم عارفين، لأن بعد الاغتيال بساعات إمبراطور النمسا والمجر المدعوم من ألمانيا قرر الانتقام وأعلن الحرب على صربيا. وفي خلال أيام بسيطة الخناقة كبرت وألمانيا أعلنت الحرب على روسيا اللي هي حليفة صربيا، وغزت في نفس الوقت فرنسا من خلال بلجيكا. فقامت بريطانيا أعلنت الحرب على ألمانيا، ودي كانت لحظات انطلاق واحدة من أكبر الحروب في التاريخ، الحرب العالمية الأولى اللي كان فيها طرفين رئيسيين، دول الحلفاء أو الوفاق الثلاثي وهي الجمهورية الفرنسية الثالثة وبريطانيا وروسيا، وانضم ليهم فيما بعد إيطاليا واليابان. وأمريكا انضمت في النهاية قبل ما الحرب تخلص بسنة واحدة أو أقل. ودول المركز وهي ألمانيا والنمسا والمجر، وانضم ليهم بعدها الإمبراطورية العثمانية ومملكة بلغاريا. في وسط السيرك ده دولة واحدة كبرى هي اللي كانت قاعدة بتتفرج من بعيد معظم مدة الحرب، وهي الولايات المتحدة اللي انضمت والحرب بتشطب زي ما قلنا. في حلقة النهاردة هنوضح بمثالين 2 بس ازاي أمريكا بتقدر تستغل الأزمات الدولية والحروب الكبرى لصالح دعم وتقوية اقتصادها بدون ما تورط نفسها عسكريا غير بأقل قدر ممكن. المثال الأول هو الحرب العالمية الأولى، والثاني هو الحرب الروسية الأوكرانية، مثالين بينهم حوالي 100 سنة ولا زالت الولايات المتحدة هي عندها قدرة غير طبيعية على استغلال الأزمات العالمية لصالحها وتدويرها وأحيانا إعادة إنتاجها فتكسب أكتر. فإزاي أمريكا استفادت من الحرب العالمية الأولى علشان تبقى قوة اقتصادية عالمية عظمى، وإزاي استفادت وبتستفيد وهتظل من الحرب الروسية الأوكرانية في دعم اقتصادها. وهنا هنركز على جانب واحد بس هو ملف الغاز الطبيعي. دي عينة من الأسئلة المهمة اللي هنحاول نجاوب عليها في حلقة النهاردة، لكن قبلها عاوز أطلب من اللي لسه مشتركش في القناة منكم إنه يشترك. اشتراككم واحد من أهم أسباب مساعدتنا على الاستمرار في تقديم محتوى المخبر الاقتصادي بنفس الجودة وتطويره. يلا بينا، أنا أشرف إبراهيم، ده المخبر الاقتصادي. الحلقة دي برعاية شركة أوكي تمام. من أهم الخدمات اللي بتقدمها الخدمات التعليمية. تم تصنيف الشركة كأفضل وكيل تعليمي في تركيا لآخر 5 سنين. ومش بس تركيا، الشركة بتقدم خدماتها للطلاب في كل دول العالم تقريبا. فرصتك دلوقتي تكون وكيل لأوكي تمام، ومسؤوليتك هتكون التسويق لخدماته. في المقابل الشركة هتضمن لك أرباح وشهرة كبيرة معتمدة على كيان الشركة اللي اتبنى بخبرة امتدت لسنين. تقدر تتواصل مع أوكي تمام دلوقتي علشان تعرف باقي التفاصيل من اللينك اللي في وصف الفيديو وتعليقات فيسبوك. بمجرد ما الحرب العالمية الأولى بدأت سنة 1914 والكل مدور الطحن في بعضه، طلع الرئيس الأمريكي وودرو ويلسون وقال أمريكا هتبقى محايدة وملهاش دعوة بالحرب المشتعلة دي في أوروبا. وساعده في كده كمان إن الرأي العام الأمريكي كان رافض فكرة تورط بلده في حرب بعيدة كل البعد عنه. ولكن في الواقع نقدر نقول إن الحياد الأمريكي ده كان كده وكده، يعني ما كانش حياد كامل. الأمريكيين لم يتدخلوا عسكريا إلا في النهاية بعد ما ألمانيا خرقت اتفاقية عدم ضرب سفن الركاب والسفن التجارية، ولكنهم تدخلوا اقتصاديا من أول لحظات الحرب، وهنعرف دلوقتي إزاي. ويا ريت تركزوا معايا بقى في اللي جاي ده. معظم الدول الأوروبية اللي كانت بتحارب بعضها في المعسكرين كانوا قبل الحرب في وضع مالي قوي، عندهم فوائد مالية كبيرة وأصول واستثمارات خارجية محترمة. ولكن في خلال شهور قليلة بدأت الحرب تستنزف الكل
وبالذات بعد ما اتفتحت جبهات قتال كتير، والموضوع طول قوي ومفيش طرف قادر يحسم الحرب لصالحه بسرعة. في اللحظة دي بريطانيا وفرنسا لجأوا لأمريكا علشان تسلفهم وتوفر لهم احتياجاتهم من السلع. والحقيقة الولايات المتحدة ما كانش عندها مانع خالص، ولكن كان عندها مشكلة بسيطة: ازاي هتساعدهم وهي اعلنت موقفها الرسمي من الحرب وهو الحياد؟ هنا وزارة الخزانة الامريكية قالت للبريطانيين والفرنسيين: احنا عنينا ليكم، بس مش هنقدر نتعامل مع بعض كحكومات كده بشكل مباشر علشان شكلنا قدام العالم. انتوا هتتعاملوا مع حد تبعنا هنا في امريكا وهو هيخلص لكم اللي انتوا محتاجينه. وبالفعل في يناير 1915 اتفقت الحكومة البريطانية مع المصرفي الامريكي جون مورجان رئيس بنك جي بي مورجان انه يبقى الوكيل بتاعها في امريكا ويخلص لها كل تعاملاتها المالية من قروض وصفقات سلع وغيره. اتفاقية ممتازة لمورجان وبنكه. وبعدها ب5 شهور الحكومة الفرنسية عملت نفس الاتفاق المربح جدا ده معاه. بدأ مورجان بالفعل يرتب لبريطانيا وفرنسا قروض من البنوك والمستثمرين الأمريكيين، وقدر يوفر لهم كمان احتياجاتهم من السلع زي الغذاء والملابس والقطن والنفط والذخائر. الاقتصاد الأمريكي قبل بداية الحرب كان بيعاني من ركود ومشاكل اقتصادية كبيرة ونظام مالي مختل وصراعات عرقية وعمالية عنيفة، ولكن كل ده اتغير بعد ما الحرب بدأت. حجم الطلبيات البريطانية والفرنسية على السلع الأمريكية كان ضخم جدا. المصانع الأمريكية اتحولت من الإنتاج المدني للإنتاج العسكري، والمزارعين الأمريكيين زودوا المساحات اللي بيزرعوها من الأكل والقطن علشان يأكلوا ويلبسوا الجيوش اللي بتحارب بعضها في أوروبا. خلال سنتين من بداية الحرب زادت الصادرات الأمريكية لدول التحالف الضعف تقريبا. اللي كان بيحصل إن مورجان كان بيروح للمستثمرين الأمريكيين يستلف منهم لصالح بريطانيا وفرنسا، وبعد ما بياخد منهم الفلوس يروح يشتري بيها منتجات أمريكية وتتشحن في السفن على أوروبا. فكان بياخدوا العمولة بتاعته من البريطانيين والفرنسيين مرتين، مرة وهو بيرتب لهم القروض ومرة هو بيشتري لهم السلع الأمريكية. كان عامل زي المنشار، طالع واكل نازل واكل. ولكن بعد شهور من بداية الحرب وتحديدا في أغسطس سنة 1915 يبدو إن في حد كان باصص لمورجان في اللقمة زي حالاتي دلوقتي كده. فجأة قيمة الجنيه الاسترليني والفرنك الفرنسي بدأت تتدهور، وده شيء كان كارثي لأنهم بيشتروا بعملتهم، ولو فضلت تتدهور كده مش هيبقى لها قيمة ومفيش حد من المستثمرين والمنتجين الأمريكيين هيقبل بيها. وعلشان يخرجوا من الورطة دي اتفقت بريطانيا وفرنسا وروسيا إنهم يبعتوا شحنات من الذهب لأمريكا كضمان لقيمة الاسترليني والفرنك، وده بموجب اتفاقية بولوني اللي الدول الثلاثة وقعتها مع بعض في 22 أغسطس سنة 1915. الوقت ده كان نقطة تحول تاريخية في موازين القوى الاقتصادية العالمية، وقت كان بيشهد أفول الإمبراطورية البريطانية كأكبر قوة اقتصادية في العالم وحلول الولايات المتحدة مكانها. باختصار بريطانيا هي اللي كانت أكتر دولة متضررة في الوقت ده، وكانت طول الحرب بتمول مشترياتها من أمريكا بطريقتين: الأولى هي القروض، والتانية هي بيع الأصول المالية الأمريكية اللي هي بتمتلكها أو اللي مواطنين بريطانيين بيملكوها. وفي نفس الوقت عمالة تبعت ذهب لأمريكا علشان تسند الاسترليني لحد ما قربت احتياطياتها من الذهب تخلص. أخيرا بعد انتهاء الحرب أوروبا كلها خرجت وهي حرفيا جثة. البريطانيين والفرنسيين والألمان خسروا جزء كبير من مواردهم البشرية واتدمرت قواعدهم الصناعية، وده طبعا غير انه بقى عليهم ديون بمليارات الدولارات للأمريكيين. لو خدنا فرنسا كمثال واحد سريع على حجم الدمار اللي حصل في قطاعات التصنيع الأوروبية، هنبص لمنطقة شمال شرق فرنسا اللي كانت الأكثر تصنيعا في فرنسا ورأس الحرب الفرنسية. المنطقة دي بعد الحرب اتمسحت من على الخريطة وتم تسويتها بالأرض. الحرب والاحتلال الألماني دمروها تماما، وكان فيها ملايين العمال المهرة اللي واقفين ورا الآلات والمكن، معظمهم قتل في الضربات والمعارك، واللي نجا منهم كان مشلول أو عنده عاهة مستديمة. وبالإضافة لكل ده فرنسا طلعت وعليها ديون بمليارات الدولارات، مش لأمريكا بس وإنما لبريطانيا كمان اللي كانت بدورها غرقانة في الديون الأمريكية. زي ما قلنا أمريكا نفسها قبل الحرب كانت دولة مديونة، بعد الحرب بقت واحدة من أكبر الدول الدائنة في العالم، وعلى نهاية الحرب كانت مداينة حلفائها الأوروبيين بعد الخصومات بحوالي 11 مليار دولار، وبإضافة الفوائد توصل الديون لحوالي 22 مليار دولار، يعني الضعف. وبعد كده خفضت جزء من الديون الطائلة دي على بعض الدول. طيب كده الحرب العالمية الأولى انتهت، وبنهايتها بقت الولايات المتحدة هي القوة الوحيدة في العالم اللي واقفة على رجليها. أقوى 4 دول في أوروبا اللي هم ألمانيا وبريطانيا وفرنسا وروسيا دمروا بعض. في المقابل خرجت أمريكا من الحرب
وهي أكبر دائن وأكبر مالك للذهب في العالم، وده مكنها من دعم الدولار قدام الاسترليني اللي فقد بريقه بعد ما بريطانيا خسرت ذهبها لصالح الأمريكان. كل الظروف دي ساعدت أمريكا على إنها تبقى قوة اقتصادية عظمى قبل ما تنجح في تثبيت أقدامها بشكل أقوى بعد نهاية الحرب العالمية الثانية. ومن وقتها ولحد دلوقتي وهي القوة الاقتصادية الأكبر في العالم، قوة جزء أساسي من تكوينها جاي من استغلال الحروب والصراعات اللي بتحصل في العالم، وآخرهم المثال الأحدث اللي بنعيشه حالياً هو الحرب الروسية الأوكرانية، وده المشهد الثاني في حلقة النهاردة. زي ما تابعنا مع بعض مؤخراً، روسيا رمت آخر كارت في إيدها وقطعت الغاز بشكل كامل عن أوروبا في وقت حساس وخطير جداً على الأوروبيين اللي داخلين على فصل الشتاء وهم لسه ما أمنوش نفسهم ومالوا خزاناتهم الغاز الطبيعي. وهنا نلاقي مين المستفيد الأكبر من اللي حصل ده بالظبط؟ الولايات المتحدة. مش عارف حضراتكم تعرفوا ولا لأ، لكن السنة اللي فاتت 2021 وصلت صادرات الولايات المتحدة من الغاز الطبيعي لمستوى لم يحدث في التاريخ الأمريكي بحسب البيانات المسجلة. بنتكلم عن 6.6 تريليون قدم مكعب من الغاز الطبيعي أمريكا صدرتهم ل 41 دولة حول العالم من 2017، والولايات المتحدة مصدر صافي للغاز الطبيعي يا إخوان. يعني دي سادس سنة على التوالي تبقى مصدر صافي للغاز. في 2021 حصلت حاجة برضو أول مرة تحصل في موضوع الغاز الأمريكي، وهي تفصيلة مهمة جدا في السياق اللي بنتكلم فيه النهاردة. 2021 كانت أول سنة صادرات أمريكا من الغاز المسال تتجاوز صادراتها من الغاز عبر خطوط الأنابيب. ومش كده بس، على المستوى العالمي بقى وفقا لبيانات إدارة معلومات الطاقة، فالولايات المتحدة كانت أكبر مصدر للغاز الطبيعي المسال في العالم في النص الأول من السنة دي 2022. بعد الغزو الروسي لأوكرانيا في أواخر فبراير اللي فات، كان واضح جدا رغبة منتجي الطاقة الأمريكيين في غزو الأسواق الأوروبية بالغاز الطبيعي. شركات زي شيفرون وإكسن موبل وشيل وشينير إنرجي ومن وراهم مئات من مقاولي الحفر والشحن اللي شغالين معاهم، كان بقالهم سنوات عندهم رغبة قوية في زيادة صادرات الغاز الطبيعي لأوروبا. ولكن كان مين اللي واقف في طريقهم؟ روسيا، من خلال عملاق الغاز شركة غازبروم المملوكة للحكومة الروسية. زي ما حضراتكم عارفين، روسيا كانت بتمد أوروبا بحوالي 40% من احتياجاتها من الغاز الطبيعي. أكبر اقتصاد في القارة وهي ألمانيا كانت بتعتمد على روسيا في توفير قرابة 50% من احتياجاتها من الغاز. دول زي جمهورية التشيك ورومانيا كانت بتعتمد بشكل كامل على الغاز الروسي بس، وبالتالي علشان الشركات الأمريكية تدخل كان لازم يتم إزاحة غازبروم الروسية من الطريق. وكانت الحرب الروسية الأوكرانية أفضل فرصة لحدوث ده، لأنها مش بس هتضرب علاقة روسيا بأوروبا في ملف الغاز الطبيعي، ولكن هترفع الأسعار بشكل مجنون، وبالتالي الشركات دي هتقدر تحقق أرباح بمليارات الدولارات. وبالفعل على مدار شهور بعد الحرب بدأ التعاون الروسي الأوروبي في ملف الغاز الطبيعي واللي كان راسخ بقاله عشرات السنين يتصدع، والأسعار زادت أضعاف، من متوسط 16 دولار لكل مليون وحدة حرارية بريطانية في 2021 لقرابة $100 لكل مليون وحدة حرارية بريطانية في أواخر شهر أغسطس اللي فات 2022. طبعا لما بدأت العقوبات الغربية تنزل زي المطر فوق دماغ روسيا، بدأت شركة غازبروم تخفض الشحنات عبر خط نورد ستريم 1، وهو أكبر خط أنابيب ليها في أوروبا، وقطعت الشحنات عن البلدان اللي ما كانتش راضية تدفع بالربع، لحد ما وصلنا للحظة الحاسمة والخطيرة، وهي إعلان روسيا قطع الغاز بشكل كامل عن أوروبا يوم 2 سبتمبر الحالي. مين اللي كان بيجهز نفسه علشان يدخل مباشرة ويحل محل الغاز الروسي لأوروبا؟ الولايات المتحدة. في مارس اللي فات طلع الرئيس الأمريكي جو بايدن ووعد القادة الأوروبيين إن الولايات المتحدة هتساعد أوروبا في تأمين إمدادات جديدة من الغاز الطبيعي المسال وتعويض نقص الغاز الروسي. مشكلة الغاز المسال الأمريكي لما نيجي نقارنه بالغاز الروسي بالنسبة لأوروبا إن سعره غالي جدا، أغلى من الغاز الروسي بمراحل بسبب تكاليف النقل، وبالتالي موردي الغاز الأمريكيين ما كانوش قادرين ينافسوا في الظروف الطبيعية قصاد الغاز الروسي. وهنا ما كانش في حل تاني غير دفع أوروبا للتخلص نهائيا من الغاز الروسي وتعويضه بالغاز الأمريكي، وقد كان. وفقا لبيانات إدارة معلومات الطاقة الأمريكية، فحوالي 71% من صادرات الغاز الطبيعي المسال الأمريكية راحت لأوروبا وبريطانيا خلال أول 5 شهور من السنة دي 2022، مقارنة بحوالي 30% السنة اللي فاتت 2021. شهر يونيو اللي فات كان علامة فارقة في صراع الغاز بين روسيا والولايات المتحدة على السوق الأوروبي، لأنه أول شهر في التاريخ اللي بيستورد فيه الاتحاد الأوروبي غاز مسال من الولايات المتحدة أكتر من الغاز الطبيعي الروسي اللي بيمر عبر الأنابيب.
تحول تاريخي غير مسبوق بلا أي مبالغة. وهنا يجي في بال اللي مركز منكم سؤال مهم وبديهي، ليه موردي الغاز الأمريكي هيموتوا ويدخلوا السوق الأوروبي بدل ما كانت آسيا هي الوجهة الأولى بتاعتهم؟ ببساطة لأن أوروبا سوق ثري، عنده قواعد صناعية جبارة وبيدفع كويس ومتعطش جدا للغاز باستمرار، وكمان يعتبر قريب من الولايات المتحدة على عكس الدول الآسيوية التانية الفقيرة ماليا وتصنيعيا والبعيدة زي باكستان والهند مثلا. فلو قارنا أسعار الغاز في أوروبا وآسيا مثلا يوم 24 أغسطس اللي فات، هنلاقي إن سعر الغاز الهولندي في أوروبا وصل ل $83 لكل مليون وحدة حرارية بريطانية، مقابل $66 تقريبا في آسيا. علشان كده الموردين الأمريكيين كانوا بيدفعوا غرامات تعاقدية لدول زي باكستان مثلا، لأنهم ما كانوش بيسلموا طلبيات الغاز المتعاقد عليها من فترة ويحولوا الشحنات لأوروبا. السعر العالي في السوق الأوروبي كان بيغطي الغرامات والأرباح كمان. بلد زي بلجيكا مثلا ارتفعت فيها واردات الغاز المسال الأمريكي بحوالي 650% في النص الأول من السنة دي مقارنة بالنص الأول من السنة اللي فاتت. على الناحية التانية بنلاقي انخفاض كبير في واردات الغاز المسال الأمريكي في بلد زي باكستان مثلا بنسبة 72% في نفس الفترة. لين بوكيانج مدير مركز الصين لاقتصاديات الطاقة بيقول إنه في الوقت اللي كانت فيه إمدادات الغاز الروسية لأوروبا في حالة سقوط حر، ما كانش قدام الاتحاد الأوروبي خيار غير زيادة الواردات من الولايات المتحدة بأي ثمن وتحقيق أرباح غير مسبوقة لموردي الغاز الأمريكيين. وفقا لتقرير نشر على موقع بيزنس انسايدر يوم 13 أغسطس اللي فات، فشركات الطاقة والتجار الأمريكيين بيكسبوا أرباح ضخمة من بيع الغاز الطبيعي الأمريكي لأوروبا، وبالذات مع ارتفاع الأسعار الكبير هناك في الوقت اللي الحكومات الأوروبية بتحاول تملى صهاريج التخزين الخاصة بيها قبل فصل الشتاء. أرباح بتوصل ل $200 مليون في الشحنة الواحدة، شحنة يعني سفينة كبيرة يملاها غاز مسال في الولايات المتحدة ب $60 مليون، ويدوب تعدي المحيط الأطلنطي لأوروبا يروح يبيع الغاز اللي فيها ب $275 مليون. أرباح بمليارات الدولارات بتكسبها الشركات والتجار الأمريكيين على مدار الشهور اللي فاتت. علشان كده بدأنا نسمع مؤخرا تصريحات في بعض وسائل الإعلام الأوروبية بتقول إن الولايات المتحدة بتتنكر في صورة المنقذ، بينما الحقيقة إنها بتجني أرباح ضخمة من خلال بيع الغاز لأوروبا بأسعار مرتفعة. الخلاصة زي ما الولايات المتحدة كانت بتبيع السلع والقروض لأوروبا بعد الحرب العالمية الأولى من يجي 100 سنة وبتكسب مليارات الدولارات، بتعمل كده دلوقتي وبتبيع الغاز لأوروبا وبتكسب مليارات الدولارات برضه. وده نقطة في بحر الاستفادة الأمريكية، لأن الموضوع مش غاز بس، تعاقدات صناعية تانية ودفاعية وخلافه، لكن نبقى نتكلم في ده في حلقة تانية إن شاء الله علشان وقت حضراتكم. وفي النهاية كالعادة عندي سؤال ليكم، تفتكروا ممكن أوروبا ترجع خطوتين لورا وتقعد تتفاوض مع روسيا تاني ونلاقي الغاز الروسي بيتم ضخه عبر الأنابيب من جديد، ولا كده خلاص الأوروبيين فقدوا الثقة في الروس ومستحيل يرجع الغاز الروسي تاني؟ هتابع كل آرائكم في التعليقات، ويا ريت لو عجبتكم الحلقة دي تعملوا لايك وشير للفيديو، وأهم حاجة تحكوا لأصحابكم وحبايبكم عننا يمكن يستفيدوا. ما تنسوش تشوفوا خدمات شركة أوكي تمام، ما تنسوش تشتركوا في القناة ضروري زي ما اتفقنا. سلام.